عليكم. اني يم ميشيغان ليزر يم هذر، عندها فرصة عمل وعندها مكان للإيجار. خلونا نشوف ايش عندها. أنا قلت لكم أي شيء استفاد من عنده أو أنتم تستفادوا راح أقدمه. يلا حبيبتي. هلا، شلونكم بنات؟ دا بس دا اقول لها زينب عندنا غرف للايجار. عندنا هنا غرفه، طبعا هذا بس مؤقتا خليناه، بس نرتبها من اللي يريد ياخذها. نحاول نجيب احد يسوي لنا مساج، وش تقدرون تسووها ايجار او بال commission، بكيف الواحد. بس احنا راح نرتب، هذا بس مجرد مؤقتا خليته، كان عندي ميز وخليته، بس راح نجيب اشياء حديثه من تجي ال technician وهي تقول لنا. بعد شيء. وعندي غرفة اللخة همينة نمثلها، نقدر هم نسويها للمساج او اي شيء اللي يريدون، مكياج او lashes extensions، anything يريدون، او حتى like a small office، يقدرون يستعملوه لاي شيء، يعني مو الا beauty، اللي يحتاج له غرفة بس يعني للإيجار. نفضل اشياء بال beauty. ان شو اسمه، عندنا هنا غرفة صغيرة ما حاضرة، بس يعني you can show it، it's fine، it's good size صغيرة. إذا أكو nurse أحد يريد يسوي botox، fillers، همينك نقدر نسويها لهم. وطبعا الغرف كلهم نسويهم حسب ما يريدون، ويقدرون يشتغلون بال commission أو إيجار حسب ما يحبون. أنا I don't mind it. شكرا حبيبتي، مشكورة يا عمري. Thank you. والله اللي يجي يم هذر ما خابرونا. يخسر. خابرونا على 248-568-9526 او تخابرون الاخت زينب وهي تقول لكم. خلي يخابروك احسن، احنا في شكرا. العراق. Okay. حبيبتي. Okay، يلا معك. عيوني انت. مع Thank you. السلامة حبيبتي. شكرا.